السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الجمال، مساء العسل على حبايب قلبي، وحشتوني كتير كتير، بحبكم جدا جدا. النهاردة فيديو جميل عن رسم الحنة للمبتدئين في رسم الحنة وعايزين يرسموا خطوة بخطوة. واللي لسه ما اشتركش عندي في القناة يا ريت يشترك ويفعل الجرس عشان يوصل لكم منه كل جديد. فيديو النهاردة سهل وبسيط جدا جدا، هتمشي معايا لاخر الفيديو وهعلمك ازاي ترسمي الحنة بطريقة سهلة وبسيطة جدا. ويا رب الفيديو يعجبكم، ما تنسوش تضغطوا لي لايك. ويلا بينا نشوف رسمتنا النهاردة هتكون ايه وسهلة وبسيطة. يلا بينا.